سلام mes amis، Azul fellawen، مرحبا بكم في Océan Massiva. جيت اليوم جيتكم ب une recette تاع le faux cheesecake. Le faux cheesecake هدايا، واش عندنا؟ عندنا le petit beurre، عندنا هنايا عندنا le cacao، عندنا تاني نسكافي اللي حبيتو في ال gold le goût ولا في الكلاسيك، عندنا la confiture، le sucre glace، عندنا تاني deux pots تاع fromage frais، تاع le fromage frais. Bon، هاد les deux pots على حسب le moule راكم ديرو فيه، على حسب الطول والعرض تاع le moule، سمحولي. Voilà، نبداو ونسحقو تاني الماء bien sûr pour diluer le café نسكافي ديالنا. Bon، كيما هنايا درت النسكافي كلاسيك ماشي gold، parce que خدمت بال gold بزاف les desserts في رمضان، بغيت نبدل شويه درتها بالكلاسيك. سخنت الماء شويه في ال micro-ondes bien sûr، كما راكم تشوفوا هنايا في ال bol. من بعد نشمخو اسمو الكاطو ديالنا، petit beurre ديالنا، ونفرشوه في le moule. Voilà، كما راكم تشوفوا راني نستف فيهم، نشمخهم في النسكافيه تاع دخله خرجه، ما طولوش فيهم parce que تمتم يذوبوا، فهمتوني؟ حبيتو ديروا بال le petit beurre هذاك ماكاو، انا ما في نخدم بالبيمو، je ne vous cache pas، et comme رانا مع الاخر et tout le confinement كلشي راه حابس. نديرو la première couche كيما راكم تشوفوا، la première couche، puis نديرو la confiture. La confiture هكذا برك نرشوها بالمغرف تاع القهوه، ومن بعد نجوزوها بال pinceau. عباكم يجي فيها واحد le goût، اقسم بالله تاع عباك، ماشي يعني ماشي ما نحلفش ولا mais هكذا، bon ديناها طبيعه تاع والله غير واحد البنه اللي فيه يجي فيه le goût تاع. Bon، انا درت abricot، عباكم يا اخي l'abricot فيه l'arrière-goût تاع l'acidité، تجي شغل فيها l'acidité، le goût تاع l'acidité، le goût تاع le Nescafé، le goût تاع la crème هذيك fromage، le cacao، واحد البنه لازم تذوقوها باش تعرفوا. نقدرش كيفاش نلحق لكم ولا نوصل لكم البنه، لازم تسيوها وتذوقوها باش تعرفوا واش راني حابه واش راني نقول، واش راني حابه نقول، واش حابه نوصف. Bon، هنا درت la deuxième couche كيما شفتو، درت لها la confiture ثاني كيف كيف، درت 3 couches. Voilà، هنا c'est la deuxième couche تاني، نعاودو نديرو نرشوها ب la confiture ونجوزوها بال pinceau. Voilà، ولا غادي نسيي قد ما نقدر ندير نكوبي في ندير كي ندير واسمو le montage، راني ولا غادي نسيي قد ما قدرت نقص في la vidéo باش ما تجيكمش طويله. وكاين وين ما impossible نكوبيوها، لازم شغل تشوفوا هذيك l'étape ولا. هنا طرشنا خلصنا كاع الحالة، c'est pas grave normal، نعاودو نمسحو كلش، نرجعو كلش كيما راه هكذا ب la confiture puis avec le pinceau. Le pinceau حاجة خفيفة من الفوق بركة، ما تعبزوش عليها puisque مشمخ بالقهوة، شغل راه بزاف ماشي شغل راه fragile، surtout la couche لي من برا à peine برك من الفوق. من بعد نزيدو la dernière couche. شوفوا سيتو بهاد le gâteau، والله غير نسيت اسمو، راهو le papier هذاك l'emballage تاعو راه يبان، عجبني ça va، خدمت به ماشي غير يوم، خدمت فيه به plutôt les desserts في رمضان. هنا c'est la troisième couche. هذا مليح ديروه même ولا غير في les occasions، تكون عندكم هكذا قاعدة في الدار ولا ما كاش حصلتوا واش ديروا في تحطوا مع le jus ولا ديروا هدايا ساهل وبنين présentable. هذا de préférence شرولو les caissettes هذوك تاع Ferrero Rocher، هذوك ال marron شابين صغار، يجو présentables كيفاش يجي بزاف يجو شابين ولا غير بزاف شابين. انا هكذا كنديرهم، mais هاد المرة كي ديسيديت نديره لكم en vidéo، لا غالب ما كاش زهر ولا الزهر. قعدوا لي les caissettes بيوضه تاع العيد صغار درت بيهم، mais معليش c'est pas méchant، l'essentiel نلحقوا لكم برك le message، نتوما تشوفوا et tout، puis après نتوما تشوفوا كيفاش ديروا. حنا نوصل لكم الافكار ونعطي لكم الوصفة وانتم تشوفوا كيفاش تسيو تقموها. وحاجه la déco تاني هذيك c'est des goûts، فهمتوني؟ Bon كيما راكم تشوفوا هنا la crème au fromage، راني دايرة هنا deux pots تاع fromage frais على حسب le moule ديالي صغير. درت لها واحد زوج مغارف تاع مغارف كبار تاع نيسكافي، هذيك اللي شمخنا فيها قطصنا فيها le petit beurre هذاك الكاطو، جبت منها زوج مغارف كبار، جبت مغرف حركتها ومن بعد زدت لها واحد اخرين deuxième. هذاك تاني مدت واحد البنه الله يبارك والله العظيم. نقولوا هذه غير تشكر في les recettes تاعها كل ما دير حاجة. انا je sais qu'est-ce que je dis، mais je vous cache pas، انا la recette لي مليحة et tout. راهم يعرفوني mes amis، عندي 5000 amis plus بلا اللي راهم يتابعوني et tout في ma page، في le groupe، في mon profil، على بالهم يبعثوا لي toujours les recettes ديالي كيسيوهم يجربوهم في ال privé. الحمد لله نقول لهم يعطيكم الصحة. هاليك خلطت هادوك، نديرو la première cuillère. فهاد الدنيا ما نربحو والو ولا غير ما ندو والو، ندو غير دعاوي الخير، هذا ما كان. Bon هاد le dessert درتو كيما قلت لكم مع اسمو هذاك، مع كيك تاع ال citron، درتو live. ضغرو جاني بزاف بزاف فيه خدمة، شغل كوبيت بزاف بزاف. كي قلت لكم درت le live شغل à chaque fois يتكوبالي problème de réseau et tout، يروح le son، jamais صرات لي، c'est la première fois اللي تصرالي. او ما حبوش je supprime le live، alors جاتني في راسي درت هاد العفسة قلت en vidéo خير de préférence يلقاوهم. هامليك هنا دازت la deuxième، حتى وين توليو تخلطوها bien تولي لكم كريم، تولي crème une vraie crème. هايليك مع le sucre glace، n'oubliez pas le sucre glace، j'ai oublié le sucre glace. درت هنايا واحد 3 cuillères à café. تاع sucre glace وذوقوا. هنا بعد ما ايطاليتو la dernière couche، ما قلت normalement شفتوها، درت une dernière couche تاع الكاتو، درت لها la confiture، بعد كاني دايرة la crème au fromage. من بعد جبدو vous saupoudrez le cacao هذاك le marron مليحة ريحتو une couleur claire خير من le foncé هذاك nègre. كاين des recettes وين مليح ديريه، وكاين ثاني des recettes وين لازم هاد le clair. هذا هو le faux cheesecake. هكذا vous saupoudrez تغطيو كامل la couche هذيك من الفوق. شغل اللي يشوفوه هكذا يقول تيراميسو، هو ماشي تيراميسو، وعلاش سماوه le faux cheesecake؟ هذا عنده سنين وسنين وسنين وسنين، يا حسرة قديمة la recette. En 2000 2000 2001 هكذاك، quand même راهي قديمة. من بعد لازم تحطوه في، ديروه في فريغو ولا ديروه في واسمو، تخلوه يبرد bien، يشد روحو ويحكم روحو très très bien. باش نقطعوه. Mais انايا bon parce que هنايا كيما قلت لكم كنت دايرة live، j'étais obligée نقسم لهم اللي كانوا يتابعوني، نقسم لهم شوية باش يشوفوا. قسمت لهم واحد 3 ولا 4 حبيبات هكذاك، 4 morceaux درتهم dans une assiette باش يشوفوا كيفاش جا. Voilà، وهكذاك ولا غير تقسم لي normal. Mais مليح هدايا هايل هذا، مع راه جاي الصيف سخانه، هكذاك بارد. في الصيف نحوسو غير على les desserts، غير حاجة باردة. هنا قسمت راني قسمت شوفوا كيفاش جات la crème من الفوق، شوفوا كيفاش جا avec les couches هادوك مع اسمو، ماشي غير كي شباب هكذا، même كي تاكلوه بزاف خفيف، تضرب 3 4 صغار ما تجيبش كاع خبر. هاد le moule الصغير تضرب تاكلو وحدك وما تفيقش، والله ما تفيقلو tellement بنين وخفيف، le goût تاعو هايل. ديروهم في les caissettes كيما قلت لكم، de préférence لقيتو هذوك تاع في marron Ferrero Rocher، ولا sinon كيما انا راني درتهم في les caissettes blanches، ما لقيتش، خدمت غير بواش عندي. شوفوا تقسم ليا وهكاك، والله غير خليته يا ربي 2 3 دقائق عاود جبدتو. Voilà نديرو في les caissettes. هذه هي la recette تاعنا تاع le faux cheesecake. واذا عجبتكم الوصفة ديالي ما تنساوش ديروا لي like وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، ديروا لي tout باش يوصلوكم كامل mes vidéos. Voilà هذه هي ma recette تاع le faux cheesecake. شوفوا كيفاش يجي الله يبارك. D'ici là مالا تهلاو في رواحكم، نقول لكم تهلاو في رواحتكم. La prochaine vidéo باذن الله.